واش درت ما تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم معاذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. صاحبي صعيب تعرف شنو عندي في الطن. في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نديروا ال social media ديالنا هنايا في stream، كيكون كعلامة مائيه، كيكون فيها انستغرام ديالنا، يوتيوب، ومنصة ديال كيك، يعني كيكون فيها جميع الاسماء ديالنا. في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نصمموا في حاله. انا في هذا الفيديو غنقوم بالتصميم ديالها وغنحط في صندوق الوصف الرابط ديال كيفاش تحملها. نتوما ما عليكم غير تانستاليو التصميم، غيكون واجد. نتوما غتبدلوا غير الاسم ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو شي like، شي commentaire، شاركوا في القناه. ويلا ندخلوا في التفاصيل. اول حاجة كنعملوا كنفتحوا فوتوشوب. في حاله ما كانش عندك فوتوشوب، راه غنخلي لكم ملف PSD، تقدر تسحبوا في الموقع ديال فوتوبيا اللي كيشبه الفوتوشوب، يعني تقدر كتمشي جوجل وكتسير فوتوبيا وكتانستالي ال PSD اللي غنخلي في صندوق الوصف ديال نفس ال design اللي غنخدمو اليوم وخدم به. اول حاجة كنعملو كنمشيو في create new، البلاصة ديال القياسات هنايا كنعملو هذا القياس هذا اللي هو 2000 على 200. كما كتشوفوا هذا هو ال projet اللي غنخدمو عليه. اول حاجة غنعملو هي غنجيبو اللوغوات اللي غنخدمو عليهم. مثلا انا غنخدم بانستغرام ويوتيوب وكيك. كنجيو ال file من هنا وكنجيو هنا place. كما كتشوفوا هادو هما اللوغوات اللي غنخدمو بهم، هنا يوتيوب وانستغرام وكيك. كنجيبو يوتيوب الاول، عاوتاني نفس الطريقة انستغرام، مورا تقدر تبلاصيهم على حساب شكون كاتب الاول وشكون كاتب الثاني. الا ما قديتك شي بلاصة تقدر تجي من هنا ل crop tool، كتقدر تطول هذه. من بعد ما كنبلاصيو اللوغوات ديالنا كتجي مرحلة ديال غنكتبو ال texte. انا هنايا عندي ال texte واجد، كتجي كتكتب غير ال texte ديالك. نعدلو مثلا اسم ديال انستغرام كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. من بعد كنهزو ال texte وال groupe اللي معاه وكنديوه لبلاصه ال projet ديالنا بهذه الطريقة هذه، كنحطوها في النص. ومن بعد عندي اليوتيوب غنشبرو عاوتاني نفس ال texte وغنكوبيوه بهذه الطريقة هذه. حالة ان كان عندكم مثلا نفس الاسم في انستغرام وفي يوتيوب، هو انا اليوتيوب عندي ما فيهش النقطة، هنا عندنا espace. الا ما كفاتكم شي بلاصة هنايا كتجيو هنايا crop tool، يمكن لكم تطولوا البلاصة. كنجيبو دابا كيك، كنجيبو نفس ال texte، كنبقاو تاكين في alt باش كنكوبيوه وكنجيبوه حداه. كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه كتكون عدلتي العلامة المائيه، تقدر تعدلها في stream. كتبقى المرحلة كيفاش تحفظها PNG باش تكون شفافة بلا خلفيه. اول حاجة كنجيو لل layer ديال ال background هنايا، كتلغيها، يا اما كتخفيها من عينينا من هنايا ولا كتمسحها كاع. ملي كيبقى يبانو هاد المربعات هادو صافي راه كتكون التصويره بدون خلفيه، يعني تكون شفافة. من بعد كتكيف file من هنا وكتجي export وكتعمل quick export as PNG. من بعد هنايا كتسميها وكتكيف save. كيف ما كتشوفوا كنمشيو لسطح المكتب. كيف ما كتشوفوا ها هي بانت لنا هنايا سطح المكتب. دابا غنشوفوا كيفاش تحطوها في OBS Studio. كيف ما كتشوفوا هذا هو OBS Studio. اول حاجة كنجيو كنتكيو هنايا في هاد الزائد هادي، كنختاروا image، هنايا كتسميها، هي كتكيف OK. وهنايا كنختار شنو تصويره بغيت، كنمشيو لل desktop وكنختاروا التصويره ديالنا open. كما كتشوفوا كتكيف OK عاوتاني. كما كتشوفوا كتنزل لنا بهاد الطريقة هادي. تقدر تعوضها اولا تقدر تجي هنايا تعمل clic يمين وتجي transform من هنا وتعمل fit to screen بهاد الطريقة هادي. من بعد كتبلاصيها في البلاصة اللي بغيتي، تقدر تزيد تصغر شي حاجة اذا بغيتي. كتجي كتعمل قفل من هنايا باش ما كيبقاش يتحرك. بلايتا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. الا عجبكم ما تنساوش تخليو معكم شي like، شي commentaire. نتلاقاو في فيديو جديد. peace.